بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد حتى لا يبقى من صلاتك شيء، وبارك على محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء، وسلم على محمد حتى لا يبقى من سلامك شيء. اللهم صل على روح محمد في الأرواح، وصل على جسد محمد في الأجساد، وصل على قبر محمد في القبور. اللهم إني أسألك يا الله يا رحمن يا رحيم، يا جار المستجيرين، يا أمان الخائفين، يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا ذخر من لا ذخر له، يا حرز الضعفاء، يا كنز الفقراء، يا عظيم الرجاء، يا منقذ الهلكى، يا منجي الغرقى، يا محسن يا مجمل، يا منعم يا مفضل، يا عزيز يا جبار، يا منير أنت الذي سجد لك سواد الليل ووضوء النهار وشعاع الشمس وحفيف الشجر ودوي الماء ونور القمر. يا الله أنت الله لا شريك لك، أسألك أن تصلي على محمد عبدك ورسولك وعلى آل محمد. اللهم قد جعلت صلواتك ورحمتك ومغفرتك ورضوانك على إبراهيم وآل إبراهيم. اللهم فاجعل صلواتك ورحمتك ومغفرتك ورضوانك على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء، وأعطه الوسيلة والمقام الذي وعدته، واجزه عنا ما هو أهله، واجزه عنا أفضل ما جزيت نبيا عن أمته. وصل على جميع إخوانه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم أعط محمدا الوسيلة، واجعل في المصطفين محبته، وفي العالين درجته، وفي المقربين داره. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، صل على محمد عبدك ورسولك، وأعطه الوسيلة والشفاعة يوم القيامة. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، صل على محمد وارض عنه رضا لا سخط بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وبلغه درجة الوسيلة عندك، واجعلنا في شفاعته يوم القيامة. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، صل على محمد وآته سوله يوم القيامة. وصلى الله على النبي محمد وسلم. بسم الله. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي،
وعلى آله وسلم تسليما. صلى الله تعالى وملائكته على النبي الأمي وعليه السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم رب الحل والحرام ورب البلد الحرام ورب الركن والمقام ورب المشعر الحرام، بحق كل آية أنزلتها في شهر رمضان، بلغ روح محمد مني تحية وسلاما. الحمد لله على كل حال، وصلى الله على محمد وعلى أهل بيته. اللهم صل على محمد صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء. صلى الله على محمد النبي الأمي. اللهم صل على محمد وآله ألف ألف مرة، يا دائم الفضل على البرية، يا باسط اليدين بالعطية، يا صاحب المواهب السنية. صل على محمد خير الورى بالسجية، واغفر لنا يا ذا العلا في هذه العشية. صلاة الله وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه محمد وعلى آل محمد وعليه السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين وفي الآخرين وفي الملاء الأعلى إلى يوم الدين. اللهم لك الحمد بعدد من حمدك، ولك الحمد بعدد من لم يحمد، ولك الحمد كما تحب أن تحمد. اللهم صل على محمد بعدد من صلى عليه، وصل على محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على محمد كما تحب أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أشرقت بنوره الظلم. اللهم صل على سيدنا محمد المبعوث رحمة لكل اللهم صل على سيدنا محمد المختار للسيادة والرسالة قبل خلق اللوح والقلم. اللهم صل على سيدنا محمد الموصوف بأفضل الأخلاق والشيم. اللهم صل على محمد المخصوص بجوامع الكلم وخواص الحكم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي كان لا تنتهك في مجلس الحرم ولا يقضي عمن ظلم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي كان إذا مشى تظلله الغمامة حيثما يمم. اللهم صل على سيدنا محمد شق له القمر وكلمه الحجر وأقر برسالته وصمم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي أثنى عليه رب العزة نصا في سائر القدم. اللهم صل على سيدنا محمد الذي صلى ربنا في محكم كتابه وأمر أن يصلى عليه ويسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه من حكت الدائم، وما جرت على المذنبين أذيال الكرم، وسلم تسليما وشرف وكرم. اللهم صل على سيدنا محمد السابق للخلق نوره والرحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن سعد منهم ومن شقي. صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا أنتهى ولا أمد لها ولا أنقضاء.
صلاة دائمة بدوامك، وعلى آله وصحبه كذلك، والحمد لله على ذلك. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينيه من جمالك، فأصبح فرحا مسرورا مؤيدا منصورا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وهب لنا اللهم من رزقك الحلال الطيب المبارك ما تصون به وجوهنا عن التعرض إلى أحد من خلقك، واجعل لنا اللهم إليه طريقا سهلا من غير تعب ولا نصب ولا منة ولا تبعة، وجنبنا اللهم الحرام حيث كان وأين كان وعندما كان، وحل بيننا وبين أهله، واقبض عنا أيديهم واصرف عنا قلوبهم، حتى لا نتقلب إلا فيما يرضيك ولا نستعين بنعمتك إلا ما تحب، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد. جزى الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم عنا ما هو أهله. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقضى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من الطعن والطاعون وعظيم البلاء في النفس والمال والأهل والولد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر مما تخاف وتحذر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر عدد ذنوبنا حتى تغفر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. وصلى الله على محمد وآله وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. اللهم كما شفعت نبيك فينا فأمهلنا. اللهم كما شفعت نبيك فينا فأملا، وعمرت بنا منازلنا فلا تهلكنا، وعمرت بنا منازلنا فلا تهلكنا بذنوبنا يا أرحم الراحمين. اللهم كما شفعت نبيك فينا فأمهلنا، وعمرت بنا منازلنا فلا تهلكنا بذنوبنا يا أرحم الراحمين.